اشوف اوقف والله. انا ليش؟ لا يصير عني بقى. ايش بقول لك شوي. ايش تبغى؟ حبه واحدة. ولا حبه ولا حبتين. بالله عليك. تواضع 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 يا اخي تواضع. مستعجلنا. بالله عليك يا احمد. ايش؟ تقول حبه الخعخع. قد كلمتك. لا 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 هي لا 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 نبغاها. ماشي الان. بالله عليك يا احمد. عنديك والله. لا هات 20. والله عنديك. هات 20 ولا حرام. ماشي الا اللي في جيبي انا. لا لا عادك 10. انا ماشي ها. والله اني كله اوراق. ايش تبغى الان؟ قل حبة الخعاخع. حبة الحقعقع. ايش؟ حبة الحقعقع. ايش؟ حبة الخعاخع. حبة الحقع. هذا حقيقي والله. لا لا يلا. حبة الحقاعق. حقيقي حقيقي ذا حقيقي. حبة الخعاخع. حبة القح ايش؟ الخعاخع. الحق القحاق الحق. هذا حقيقي يا اخي، تبني حاجة بسيطة يا اخي. الله. كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو. كريستيانو. كريستيانو رونالدو. كيف قول كريستيانو؟ كريستيانو. كريستيانو. طيب قول التكنولوجيا متطورة. ها؟ تكنولوجيا متطورة. تكنولوجيا متطورة. تكنولوجيا. تكنولوجيا متطورة خلاص. متطورة. متطورة. يلا التكنولوجيا. تكنولوجيا متطورة. تكنولوجيا. تكنولوجيا مدورة. ماشي مش مدورة هي. منين جبتها مدورة؟ ما هو ما اعرف شيء هذا حقيقي. تكنولوجيا متطورة. ايش؟ تكنولوجيا. تكنولوجيا متطورة. حبة الخعاخع. حبة الحقاقع. خلاص. الله مرضى والله. يلا. خلاص. حبة الخعاخع. حبة الحقاقع. ما هو ما اعرف شيء حقيقي حقيقي. يا اخي الخعاخع. الحقا القحاق. اجيده. ما اعرف شيء ذا والله، بعرفها والله يا اخي. ما اعرف ايش اجيد يا احمد. صغر. خلاص. ايش؟ نتشه شيب ونتشه صوف. نتشه شيب ونتشه شوف. ما اعرف شيء. نتشه شيب ونتشه شوف. نتشه شيب ونتشه شوف. طيب قل القسطنطينية. القسطنطينية. هذه حبة ذي. أنا قلت لك حدا يقول حبة الخعاخع. ما اعرفش. حبة. لا لا ما اعرفش والله. حاول. حبة الحقاقع. الخعاخع. الحقاقع القحاقع. أنا حبة واحدة والله يا أخي حبة. ما لله.